مول المقاول اللي بنى احسن واكبر projet تبنى في التاريخ ديال الجديده، انا نعطيه ال bonjour. يكون شي train دايز نتلقى ليه في بلاصه. سكننا الحمد لله اكثر من 600 عائله. شوف هذا المقاول هذا كيهتم بالدراوش. واش كنديروا حنا الفيديوهات ولا داكشي كتخدم وتبيع؟ عافاك اشرح لنا كيفاش. بزاف ديال الناس كيصحابونا حنا كنديروا غير الفيديوهات وكنصوروا. حنايا راه كتلقانا في ال terrain، حنايا كنقدموا للناس احسن service، كنتكلفوا ليه بال dossier، كنقدموا لهم تسهيلات، كنموتوا مع الناس. كتبغي تقول الناس اللي كيكتبوا في التعليقات ولا ما كيديروا والو؟ الحمد لله رغم الانتقادات ورغم اعداء ديال النجاح قدرنا نسكنوا اكثر من 600 عائله. الناس دراوش ما عندهمش، وقفنا معاهم حتى سكنوا. عطينا شي promoteur كيدير هادشي مع الناس، ما كاينش، ما كاينش والو، ما غتلقاش. عطينا شي projet واعر كيبدا ب 20 مليون، عطينا شي projet فيه تسهيلات، ما كاينش، ما غتلقاش اصاحبي. ما كاينش الوحيد في المغرب. كنحمد الله وشكرو. مقاول ديال جديده، احسن مقاول خدمت معاه، احسن ناس كيخدموا في الشركه. هاد ال service كنقدموا ما غتلقاه في حتى شي بلاصه.